عليكم اخواتي. اليوم جبت لكم حلوة جافة سهلة اقتصاديه، ان شاء الله تعجبكم ب la confiture. درت هنا 125 غرام زبده، شوية la vanille، عندي صفار بيضة مع بيضة واحدة كامله، نص paquet خميره، جوج معالق، جوج مغارف كبار sucre glace، قشور ليمون، plus ال jus تاع ال jus، نص حبه قارص، والفرينه باش نلمو العجينة، و la confiture vers la fin. عندي هنا سكرفجه نسكرفج به على la pâte. نبداو العمليه، نديرو السكر، نخلطو كلش مع بعض، نديرو السكر مع البيض هكذا، ال jus تاع القارص هكذا، voilà، ال zeste تاع القارص، هكذا ال zeste تاع القارص. نلمو كيما pâte sablée، ندير لها la farine حتى ولا levure، نلموها، نديرو العجينة كيما صابلي، ومن بعد نوليو. اخواتي ولينا، هاو les moules اللي درت فيهم la pâte، هاوليك لقيتهم، درتهم هكذا في les moules. العجينة اللي بقات لي زدت لها جوج مغارف تاع كاوكاو مرحي محمص ومرحي، ومغرفه تاع فرينه، نعجنوها ومن بعد نوليو نكملو الطريقه. بعد ما كملت درت الخليط هذاك الكاوكاو والفرينه، ربيتها، هاي كيفاش تولي، ربيتها بهادي، كيفاش ولى هذا الخليط. ها ما تربيوش ضربه وحده، au fur et à mesure خير. هنا درت les في les moules، درت شوية la confiture، دوك نديرو فوقها هكذا هذا mélange هكذا. ما تخليوش الفراغات، لازم تكون معمره هكذا. نكملو هكذا، كي نكملو نديروها في ال four، ومن بعد نوليو تشوفوها في الطبق التقديم. هاو les gâteaux تاوعي تاع ال citron والقارص مع ال jus مع ال zeste، هاوليك كيفاش طابو من تحت، كيفاش طابو سخونين، هاو كيفاش دايرين من الداخل، المذاق تاعهم روعه، سخونين هشاش، très fondants et trop bons. ان شاء الله تعجبكم الكيفيه. ان شاء الله نزيد لكم كيفية هكذا تولم حلويات كل يوم ولا للعيد. ان شاء الله ندير لكم حلويات اخرى. شاركوا في قناتي، ما تنسوش تضغطوا على j'aime وبارطاجيو. الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله.